الله أكبر، قصف على مدينة منغ بالقنابل العنقودية. لا حد يقرب، بتعرف من بعيد اسمه ضربه. من بعيد بتعرف. قصف على قرية منغ بالقذائف العنقودية. الله أكبر، قنابل عنقودية. الله أكبر. وين في كمان؟ لازم هنيك مو تفكروا قلال.